يجي من هنا. اهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي ندوي فيه على ديك الفضيحة اللي وقعت في ديك المستشفى ديال الدريوش. يعني وزير الصحة دار واحد الزيارة ميدانية لواحد المستشفى، لقى الناس كتسنى، الناس كتهضر على السكانير، قال لك السكانير ما لقاش، جا دار لهم حالات، دخل للطواليت لقى الطواليت موسخه. ولا يعني من بعد ولا كيدوي مع دوك الناس، دوك les staff اللي خدامين تما، خصكم ديروا، علاش ما درتيهاش في ال système اللي جات عندك اللجنة ما كذا. والغريب في الامر هو بان هادشي ماشي غير في داك السبيطار، داكشي كاين في كاع المستشفيات اللي كاينين في المملكة. ما كاينش شي سبيطار تمشي ليه وتلقاه كامل، ضروري ضروري تلقى السكانير شي حاجة ما كايناش. والبرا بعض المرات البرا تيقولوا لك سير هاك باش سير شريها وجيبها، ها هما يدقوها لك ولكن ما عندهمش، ما بقاتش. يعني هاد الزيارة اللي دارها وزير الصحة يعني باش يعرف الخلل، راه معروف الخلل فين، الخلل عندكم نتوما، عند وزارة الصحة بالضبط، ماشي عند يعني les staff اللي خدامين في المستشفيات، لان هادوك تيخدموا بداكشي اللي عندهم. سكانير كاين راه تيخدموا به، ما كاين سكانير راه ما تيخدموش به. يعني الخدمة العيب ديال العيب فيكم نتوما السبب في هادشي كامل، ماشي هادوك الناس. عرفتي وكتشوفوا يعني واش داير في ديك الحملة وجيب معاه الكاميرات باش تعرفوا بان هادشي تيكون راه تيكون مسير. دابا بحال هاد الوزير بغا جا دابا رشقات ليه، شنو قال له؟ ما قال له راسو، قال له ارنجي ندير فيها بانني انا رجل نزيه، رجل كنخدم وكندير، وانت غادي بدي معاك الكاميرات والناس كتصور. كيفاش هادي ضروري؟ هذا فيلم مرسوم علينا، فيلم مرسوم. يعني انتم كتشوفوا دابا سمعتوا هاد الضجة اللي واقعه دابا على هاد السبيطار ياك، ولكن راه شوف تقدر نقولوا هاد السبيطار هذا من هنا لواحد 10 ايام غيدخلوا له السكانير، غا داكشي اللي ناقصو غيزيدوه ليه، ولكن من بعد راه ما غيبقاش داكشي، حيت لا كنتو باغي ديروا المراقبة وتراقبوا وتشوفوا شنو كاين، وخاصها تكون مراقبة على الصعيد الوطني، على جميع المستشفيات. ديروا واحد الخلية كتدور على المستشفيات، خليه يعني الناس ما كتقولش لهم حنا شكون، ولا يدخلوا على اساس مرضى باش يعيشوا يشوفوا داكشي، ماشي هو في الباب تيقول له انا معاك مراقب من وزارة الصحة، مع طبيعة الحال غيوريه كلشي مزيان. يعني خاص ناس يكونوا سريين، يدخلوا على اساس مرضى ويدخلوا يشوفوا الفضايح اللي كتوقع تما. دابا حيت الناس ولات كلشي تهز لهم، تيقول لك الطبا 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 ما دايرين والو، الطبا راه هربوا، الطبا راه كاع اللي تجي اصغر فرصة تيهرب تيخوي البلاد. راه المغرب من هنا للقدام غيولي يقلب على اطباء، غيولي يجيب دوك الافارقة اللي قراو في المغرب او الافارقة اللي قراو الطب في الدول ديالهم، غيجيو يخدموا عندنا الطب، لان الاطباء المغاربة كاملين هربوا. من اهمية يعني من الاشياء اللي خلاتهم يهربوا هو الطبيب ما عندوش l'assurance، يعني ال salaire ديال الطبيب طايح، والطبيب من اللي كيتخرج كيشدوه كيديوه لشي منطقة نائية ما تيوصلش لها كاع ال transport، ها الخلا وما خلا. يعني راه بزاف ديال المشاكل كاينه في هذا القطاع ديال الصحة، ومن اهمها هو بان خصنا نديروا اعاده الهيكله ديال هاد وزارة الصحة، وعلى راسها وزير الصحة، حيت وزير الصحة ما قايمش بالدور اللي خصو يقوم به، لا هو لا دوك النواب ديالو ولا. حنا عارفين هاد الحقيقة. مشاو للسبيطار ما لقاوش سكانير، داز لقى الحمام لقاه موسخ، ولا لقاه موسخ لانكم نتوما اللي فيكم العيب. يعني لو كنتو نتوما واقفين على شغلكم كتجريو الو شنو خاص تما، شنو ما خاص، شنو هادي شنو هادي، كيفاش شحال عندكم العدد، واش خاصكم دعم ولا ما خاصكمش دعم، لا ما غيوقعش هادشي. ولكن نتوما كتبنيو الحيوط، كديروا فيه واحد 2 سكانيرات ولا 3، بكثرة الاستعمال تيخسروا وصافي تيولي يقدم، تيوليو اصلا هما تيقول لك سير ال clinique يدير لك. يدير لك التحليل. مع دابا surtout دابا داروا لهم هاد القضية ديال التغطية الصحيه، ما التغطية الصحيه، تيقولك راه الدولة غتكلف. مع هادشي راه ماشي معقول. يعني هاد البلاد، يعني هادشي اللي تنهضروا فيه غير في وزارة الصحه، يعني هذاك الشيء ديال الصحه، التطبيب، اما راه كلها عيب، كلها فساد، كلها مناكير، كلها وكلها وزيد وزيد. يعني انا كنقول لكم هاد الهضرة هادي ماشي على اساس بانني انا حاقد على وزير الصحة ولا ما حاقد على، لا لا، بالعكس، كاع اللي ما تيخدمش وما تيأديش الواجب ديالو يعني على حقه وطريقه، عندي ما ندير به، نهضر فيه ونقول فيه الكلام اللي ما عمرو سمعو في حياته نقولو فيه، ما عنديش مشكل. ولكن الا جا شخص نزيه تيخدم بالصفا وبالنيه وتيخاف الله، كون على يقين نكون من اول ناس غنكونوا كندافعوا عليه وكنحاميو عليه ونديروا عليه، لاننا حنا المغاربة ما كنساوش الخير. راه هاد الشفاره يوم يسرقوا فينا ويوم يديروا عيوب كذا، ورغم ذلك المغاربة كينساو، تينساو، ولكن هما اللي الاخرين اللي ما بغاوش ينساو. الله يدير لي فيها الخير، وفي الاول وفي الاخر ما تنساوش like واشتراك ليصلكم كل جديد. وواحد الدعيوه غنقولها لكم في الاخر، كان تيقولها لي الوالد الله يرحمه، قول ولدي لهلا وصلنا لعندهم، يا ربي اللي كيسمع هاد الفيديو لهلا يوصلوا لعندهم، وقولوا امين. و peace and love، love you، حياكم، والسلام عليكم ورحمة الله. Exercice الشريف. Pardon, pardon, اسمح لي. لا، petit exercice هذا. لا لا، غادي ندير بحال غادي فين هو ال traumatologue؟ رشيد، بغيتي تحيد دابا ال plâtre، فين كتبرونشي هذا؟ وعلاش هاد la salle مديرها؟ وعلاش ما كديرش هاد la salle هنايا؟ واش c'est pas pratique؟ واش الصراحة ce n'est pas الصراحة première chose تقريبا مبروك، deuxième chose كيجيو les malades de contrôle كنشوفوهم تما.